سلام الله عليكم، شراكم إن شاء الله يا ربي تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بالزوار الجدد، نتمنى إن شاء الله أنكم تفعلوا زر الاشتراك وتضغطوا على جيم إذا كان عجبكم الفيديو. أما أصدقائي المشتركين أهلا وسهلا بكم وربي يدوم التواصل تاعنا إن شاء الله يا رب العالمين. أجيو معايا تشوفوا واش راح ندير لكم اليوم بهذا الخير. كما راكم تشوفوا هنا عندنا المنثور ولا التين المجفف. واش راح نديروا به؟ راح نقويو المناعة بإذن الله. إذا كما قلت لكم رايحين نقويو المناعة نتاعنا، وأون بليس رايحين نخفضوا مشكل ولا نتخلصوا من مشكل تاع فقر الدم. مشكل بزاف يعانيو منه سواء ياكلوا ولا ما ياكلوش بس عاد شغل من امراض العصر. لا علينا، واش راح نديروا في الوصفه تاعنا؟ نحتاجوا المنثور اللي هو التين المجفف، ونحتاجوا الثوم، ونحتاجوا زيت الزيتون. كيفاش راح نديروا الثوم؟ كما راكم راح تشوفوا في الفيديو من بعد. اذا كان حبيتوا تسرعوا سرعوا نورمال، مالغري هو ما يديش الوقت بزاف. لا علينا، نشرحوا المنثور تاعنا ونتكوا فيه، نديروا فيه حبه تاع ثوم. انا نظرا وللاسف لهذا الساشي الباكي هذا اللي شريته ما عجبنيش مره. علاش؟ العام اللي فات كي شريته كان فيه 30 حبه ولا 31 حبه يسوى ب 30,000. داكور، مي حبه ما كانت مسوسه، نفس لا سورس نفس المصنع. للاسف عام سنة شريت فيه واحد 43 45 حبه ب 48,000. شوفوا السومه كيفاش زادت. للاسف ماشي السومه اللي ضرتني قد ما ضرتني اني لقيت فيه بزاف حبات مسوسين. ما عليناش، تما تحبوا تشريو تاع الكيلو هذاك اللي ممرمد في الفرينه ولا نشا ولا زيت زيتون عادي. ديروا روحكم ما شفتوش هذاك الذبان بس رانا في فصل الخريف والتمر راهو داير حاله في البلاصه اللي نسكن فيها انا، عليها راهو كاين. غمضوا عينيكم. المهم رايحين نشرحوها بهذه الطريقه، نحلوها من التحت ومن بعد ندخلوا فيها حبه ثوم. اذا كانت حبه صغيره ديروا نصف حبه الى ربع حبه تاع ثوم عادي. مهم ديروا فيها الثوم الداخل وتحطوهم يتفوروا. رايحين نشرحوهم بهذه الطريقه بالسكين من التحت فقط باش هذا المكان نحطوا فيه ثوم. رايحين عفوا، رايحين تقولوا لي كيفاش في كل حبه نديروا حبه ثوم راح تجينا حاره. لا لا ما تخافوش، بس كي يتفور راح الحراره هذيك تاع الثوم رايحه تنقص ويولي بنين. بعد ما نكون حطيت حبات الثوم، كاين حبات درت حبه وكاين حبات درت اقل على حسب الحجم تاع المنثور تاعي. غسلته بهذه الطريقه كما راكم تشوفوا، ونحطه الان في البرمه باش يطيب على البخار. فوالا حطيته هنا في الكسكاس كما راكم تشوفوا، وراح نغطيه بالميكا ولا كيس بلاستيكي ولا ساشي بهذه الطريقه. علاش درتها؟ باش تخلي لي البخار هذاك يدور من في حبات المنثور ويطيب لي في اسرع وقت. من بعد نغطي عليه بالمغلاق عادي هكذا ونستنى حتى يطيب. شفتوا هنا بعد ما طاب لونه كيفاش ولا فاتح عسلي. وراح يكون طري اكيد. شفتوا كيفاش راهي الحبه سخونه شوي، مي راني نعتلكم كيفاش الطراوه تاعو. هنا تحبوا تمعكوه بالروبو ولا بالفورشات؟ بون انا فضلت اني نخدم بالبراميكسور احسن من الشوكه. نتوما كيما حبيتوا. وثاني راح نستخدم البراميكسور مش رايحه نرحيه كامل كامل. المهم ديروا تهزوا بالملعقه بس يكون سخون شويه، نحطوه هنا ونرحيه. وبواش رايحين نرحيوه بزيت الزيتون. يعني هنا شوفوا سبحان الله، كل اشياء المضاده للاكسده ولا الخيرات اللي رزقنا بهم ربي مضادات للاكسده كامل راهي تجمعت في هذا الخليط: زيت الزيتون والتين والثوم. يعني راح تقوى المناعه تاعكم 100% باذن الله. دوك انا درت قيس فنجال جبته، مي ما درتوش كامل، درت تقريبا فنجال قل اصبع هكذا. مي ما درتوش، هنا قسمت المزيج على زوج. شويه هذا درت فيه كميه من زيت الزيتون، بعد رايحه نرحيها. من بعد راح نزيد الكميه الثانيه ونزيد نرحيها كي تبقى لي شويه من زيت الزيتون الباقي. دوك شوف اش راح ندير به. هاي الشطرات، هاي ليكم النتيجه تاعنا. المزيج كيفاش جا، ما رحيتوش بزاف بزاف، خليته شويه هكا. نحب كي ناكلو نحب شغل نمضغو يعلق هكذا في فمي. نتوما تحبوا ترحيوه طول عادي جدا، لكم الاختيار كما تحبوا. فوالا هاي ليكم النتيجه تاعو. حطيته في البلار، في البلاره الزجاجيه هذه. جبت زيت الزيتون كما راكم تشوفوا الكميه اللي تبقات لي راح نفرغها هنا باش تحافظ لي على الجهه هذيك الفوقانيه كما نديروا الطماطم والهريسه عادي.
باش تبقى اللثمه ما يقيسهاش الهواء ما يفسدهاش، مالغري مش رايحين يفسدوا باسكو راهم مواد مضاده للاكسده. لا علينا. المهم هي كي تبرد تغطيوها بهذه الطريقه وماذا تخليوها تعودوا تفطروا بها يوميا. تسمى كل صباح تفطروا بها هي الاولى، من بعد تاكلوا الحاجه اللي راكم تحوسوا عليها نتوما. داكور. ولكن قبل ما تبرد لي انا واش درت لها، جبت هذا الفوطه هذو اللي كنا نخدموهم بكري تاع الدقيق هذوك اللي نزيدوا لهم الصارمه وكلش. المهم علاش درتها بيسك متهاويه، شتو الفتحه تاعها واسعه، نغطيها بهذه الطريقه باش نحفظها انه الحشرات ما تدخللهاش، وفي نفس الوقت البخار تاعنا يطلع بسهوله ما يلقاش صعوبه. مي كي بعد كي يبرد تغلقوها عادي. كانت معكم عليمه من قناه اليماس كرافت، نتلاقاو فيديوهات مقبله ان شاء الله.